خليك ليلي يا غزالي، ونطير معاك بلا لالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. خليك ليلي يا غزالي، ونطير معاك بلا لالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. وانا وملاك انا شتاني في الرزانة، كيف تقلب الحنانة شوف حالي انا. وانا وملاك انا شتاني في الرزانة، كيف تقلب الحنانة. سلام البنات، سلام الزينات العذراء. تقولوا لي يا عذراء توحشتوني كيما توحشتكم. واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل ملاح، تكونوا en très bonne santé. وقت ما لحقتكم ma nouvelle vidéo، نرحب بكم وحده بوحده من 58 ولايه، ونقول لكم يا ميت اهلا وسهلا والف مرحبا بكم في قناة بنت بلادكم عالم ابتسام. نورتوني وشرفتوني وشرفتوا قناتي. واليوم جيتكم فيديو بزاف شباب كيما يحب خاطركم. جبت لكم مشترياتي، مشتريات عروسه جديدة يا العذرات تاوعي. جيت نشارك معكم cosmétiques بزاف بزاف هايلة و les marques بزاف هايلين ورخاص وفي متناول الجميع، كامل تقدروا تشرو كيما هما يا البنات. ريحه النظافة وواحد la fraîcheur اللي يعطيوها لكم، واش نحكي لكم. وقولوا لي شكون اللي تحب هكا تعتني بنفسها وتحب تستعمل بزاف les produits cosmétiques وهكا les parfums كامل كيما انا. البنات شوفوا، انا من عشاق ال cosmétique والماكياج. شوفوا، اعطيني الماكياج وال cosmétique. يعني شوفوا هذه التاخيره الاخرى مع الوحام وكامل ما وليتش نماكيي بزاف، mais موالفه ندير الطابلوات تاع الماكياج، tellement نحب الماكياج ونموت عليه ملي كنت صغيرة هكا، ونعرف نماكي très très bien. انا البنات راني مع الصباح نستقهوى كيما راكم تشوفوا، يعني ولا غير ما كمش ماشي معناها نحن ناكل كاع هادي la quantité، ولا راني نوريكم برك قيس الكاميرا برك. يا ربي زوج نتشات خلاص. السلام عليكم. تشوفوا لي البنات نهار كنت ندير معاكم الحلاب تاع الحليب وكاع، دوك زوج تغمات خلاص. المهم حبيباتي، اللي اول مرة هي تشوف في قناتي نقول لك مرحبا بك حبيبتي. ما تنسينيش بالاشتراك في القناة الا ما كنتش مشتركة، فعلي لي زر الجرس الا اول مرة شتيني، وخليوا لي هذاك ال j'aime ديالكم الشباب، وخليوا لي تعليقاتكم الجميلة باش كامل نرجع عليكم. واللي ما رجعتش عليها في ال commentaire نرجع عليها هكا en live. كيما وحده قالت لي انتيا الصباح المسمن وقهوة العصر بالبغرير وفي السهرة les donuts. يا اختي خمسة في عينيك يا ام الحنانه، ما قلتي الله يبارك، ما قلتي راكي يتبعوني المغربيات والتونسيات والليبيات والمشرق العربي، ما قلتي راني شرفت المراة الجزائرية مكسله يديا، ما قلتي راني نوري في طيابنا. يا اختي جيتي ضبحتي عليا. ومن بعد يعجبك هذو محجر الخاين كي يتقربعوا، ومن بعد مع الاخر كامل تخلي لك تقول لك انا ما نعرفكش، اول مرة دخلت لقناتك. يا وطبطب اللي ما يعرفكش واول مرة دخل قناتك ما يذبح عليك، يا ويذبح عليك اللي يعرفك. خمسة في عينيك. قالت لي راجلك مسكين هردتيه. واش من هردتو؟ راجلي شبعتو، يماه راهي فرحانة شبعت له كريشتو. يا اختي يضرب المعارك ويضرب الخفاف ويضرب البغرير وكامل. وين صابها؟ كاين اللي راهم الكرواسون ولا البيمو يابس يشربوا به القهوة. والله صبتو مرا فحله كيما انا ياكل صباع بصنعه، ولا باينة بلي هي من هذاك الجور اللي راجلها دير له الحليب بالخبز اليابس. والله لحبيباتي ما تقولوليش ما ترجعيش عليهم، انا نرجع عليهم والله العظيم. ودوكا زينات تاوعي نوريكم مشترياتي. شوفوا لي البنات، هادو هما les trois papillons، يجي البابيون الكبير وزوج تاوعو صغيورين يهبلوا cute. وكاين هادي la pince تاع ال poupon، شوفوا لي شحال شابه تهبل تاني، فيها شغل هكا مراية. وكاين هادي البنات اللي تجي في هادو الوردات، يعني اللي راهم tendance هذا هي الصيف مدايرين حاله. كاين في ال jaune، كاين في ال bleu، في ال rose. انا البنات جبت ال bleu وجبت ال rose، rose bleu voilà. زيدوا لي واش تاني كنت شريت. هادو هما الشوشوات، هادوك les pinces صغار، هادو هما المسيسكات صغار، هادو جبتهم لبناتي. اما دوك يقولوا روتين عروسه جديدة وعندها بناتها. البنات الهدف تاعي من من العنوان تاع روتين عروسه جديده، ماشي معناتها ما عنديش دراري ولا انا عندي زوج بنيتات الله يبارك وراني بالحمل. هو انه انا صح عروسه قديمه، بصح يا اختي toujours نبقى عروسه جديده. علاش البنات؟ في التجديد تجددي في الشوره تاعك. راني نحفز فيكم باش تبقاو عرايس جدد، تفرحوا فرحوا حبيباتي. احنا العرايس القدم كامل نرجعوا جدد بالتجديد. Voilà البنات، انا راني نستعمل في هذه la gamme تاع Garancomino، قلت لكم Garçomino، Garancomino يا البنات، ريحتها تهبل. هذا gel douche وهذا le lait de corps وهذه la brume de corps. ريحه الورد البنات، ريحه النقا تهبل. والشامبو ديالهم malheureusement ما كاش، راني نستعمل في هذا الشامبو تاع نايل البنات، تاني grave هايل. و déodorant راني نستعمل في هذه تاع كير تاني تهبل. وهذيك هذه la brume تاع les zones intimes ولا تاع المناطق الحساسه البنات، ديروها هكذايا ريحتها هايله وريحه النقا تهبل. هذيك la crème ضد التجاعيد، voilà. والاخر سيروم تاع الشعر. Voilà البنات، انا هادو هما كانوا المشتريات تاوعي تاع ال cosmétique. Voilà، راني شاريه بزاف cosmétique، يعني كيما قلت لكم البنات انا عاودت جهازي كامل. Alors هادو اللي راني نستعمل فيهم هادو الايامات. واذا راكم حابين نوري لكم ال cosmétique تاع العروسه، خليو لي في التعليقات باش نوري لكم واش تقدري تدي معاك في جهازك، parce que جهازي مازالو جديد. اللي راهي حابه تشوف ال cosmétique تاع الجهاز تخلي لي في التعليقات نوري لها جهازي الجديد تاع ال cosmétique. Voilà، ديت كيما يدو العرايس من كلش البنات، عاودت جهزت من جديد. وهذيك المشطه وهذه الصغيره الفازلين. Voilà، كانوا هادو هما مشترياتي البسيطة تاع هادو الايامات برك. وعندي قلت لكم الجهاز، اللي راهي حابه ولا اي عروسه ولا وحده راهي تجهز وحابه تشوف الجهاز تخلي لي في التعليقات نوري لها جهازي تاع ال cosmétique. وهنا حبيباتي كانت الصباح بعد ما استقهويتو كامل، جبت هذه الجبيبه الشابه وراني رايحه نلبسها style berbère تاع القبايل، وراني نوجد في ال cosmétique هكا باش نديرها ونفحفح روحي باش نوض لشغلي. Voilà، shampoing، la prige وال gel douche، les laits de corps، ال déodorant، مشطاتي، la crème هذيك ضد التجاعيد. كيما عم بالكم البنات، كي نلحقوا 30 سنه لازم نبداو نعتنوا بالبشره تاعنا، surtout وجهنا، باش ما يخرجولناش les rides وباش نبقاو toujours شباب و toujours صغار و toujours عرايس جدد و toujours انيقات وجميلات وشاطرات وفحلات سكارة في العديان. موتو موتو موتو، احنا ما نقداموش، احنا نصغارو. احنا كل ما ننزل، كيما قال لك العمر مجرد ارقام، كل ما راه يزيد عمرنا كل ما احنا نزيدو نصغارو، كل ما رانا نزيدو نزيانو على حسب قلوبنا الطيبة وعلى حسب يا اختي يا اختي. وبعد ما كملت البنات ضربتها بهذيك التدويشه ونسيت روحي. قولوا لي شكون اللي كي تدخل لل salle de bain تنسى روحها؟ يا البنات ضربت عليها لقيتها لحقت 12، كانوا هذاك وين ناضوا بناتي. قلت هذاك هو، انا عروسه جديده يا اختي، ندير لهم غير les sandwichs هكا برك، les cheese، درت لهم فيهم الدجاج ودرت لهم فيهم الكيتشوب والفرماج والمايونيز، وكانت عندي les frites من البارح، وهذا ما كانش درت لهم فيهم. اي هذا ما كان، normalement درت غير fromage، ketchup، mayonnaise، فتت الدجاج ودرت les frites ودرتهم هكا في ال panineuse. وانا ال panineuse البنات نحب ندير لها هكا papier cuisson باش ما تلصقليش. فطرت وليداتي وانا تاني درت واحد ليا هكايا كليتو البنات، فطرت به parce que خرجت من الدوش جيعانه مع الحمل، راكم على بالكم. Voilà، افطرنا واللهم ادمها نعمة علينا واحفظها من الزوال. من بعد ديك جوزت هذاك النشاف تاع كل يوم، داري كانت نقية. من بعد جات عجوزتي العزيزة مع شيخي، هيا رحت وجدت لهم قهيوة شربوا. جات تطلع عليا البنات parce que كنت مريضة الايامات اللي فاتوا. ومن بعد ديك الحق الليل جيت نوجد لهم العشاء كيما راكم تشوفوا البنات. البنات مع قلت لكم الحمل والمرض، وانا toujours راني مريضه البنات، ما نكذبش عليكم. من نهار اللي رفدت، من قبل ما نرفد الكرش، كيما شفتوني كنت درت opération كامل، من تما مازال ما رفدتش كامل براسي، وانا toujours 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 مريضه يا البنات، وعيانه وفشلانه وندوخ ونطيح وكاع. Alors ما قدرتش، و toujours ما نحبش نشارك معكم هذاك ال côté négatif، toujours نحب نشارك معكم ال côté ال positif باش نعطيكم الطاقة الايجابيه. نحب نشارك معكم غير الحاجة المليحه. Alors رحت نطيب غير حاجة خفيفة هكا، رحت ندير les frites وندير حاجة صيفية اللي تكون سهله، وحندير salade. وقولوا لي شكون اللي كنت تقلي في البطاطا تزيد تقلي معاها القرون تاع الحار. والبنات هيا شجعوني باش نشري شوية ماعنات ونشاركهم معاكم، نبدا هكا نشارك معاكم روتين عروسه جديده، تغيير تاع مطبخها. يا دوك تشوفوا نهبلكم بهذا العنوان. وانا عباكم البنات كي نشوف هكا هذوك الغيورين ما عجبهمش العنوان تاعي، شغل عبالكم يحسوها في جنابهم هكا وقلبهم يطرطق، يبداو شغل يغيظهم الحال، يقول لك كيفاش هي عروسه قديمة عندها 10 سنين زواج ولا شحال وراهي تقول انا عروسه جديده، شغل ما يعجبهمش الحال. انا لتما اللي نزيد نقص هي ونكره لهم حياتهم بهذاك العنوان، نولي ندير في السكاره. دوك تشوفوا هاد نجيبها لهم كالشهر وانا غير روتين عروسه جديدة يا اختي، خليهم يتفلقوا. انا ما فهمتش هذا العنوان فاش ضرهم، يا لطيف. المهم انا هنا حبيت نكبر بشيخي وعجوزتي هكا، قلت هكا باش ما يقولوش عروستنا جديدة هادية اللي اول زيارة ليها بعد التعرويس وبعد ما عاودت جهازها ما قامتش بينا. ايا قلت معليش. رحت شوفوا البنات قليت هذيك البطاطا كيما راكم تشوفوا، ونقلي معها قرون تاع الحار باش يمدلها بنه شابه، ووجدت هذوك الزواتن وهذوك الصوالح كامل، دوك تشوفوا حبيباتي. وشريت لهم الشوا وشريت لهم زجاجات محمرين، الله الله، ملحين للقلب. وتعشينا، واللهم ادمها نعمه وحفظها من الزوال. كيما راكم تشوفوا هاي اللي جبت الشوا تاع اللحم تاع السكالوب وتاع المرقاز، جبت لهم زوج مطلوعات، الله الله، وزوج دجاجة. تشوفوا البنات حنا هنا قدامنا يبيعوا واحد الدجاج يهبل، بنين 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 وملح ملح للقلب. شوفوا الشيطان نقول لك شهيتك في الجنه، بصح البنات دايرين له الملح للقلب. تعرفوا انت تاكلي في هذيك الدجاجة تجي مشربه، كاين شي دجاج هكا يجي صامت ومشي طيب، mais هذا الدجاج البنات يجي مشرب للقلب. انا البنات نحب غير les cuisses. Voilà، حطيت في الصالون، هنا رانا نتعشاو، اللهم ادمها نعمه وحفظها من الزوال. كيما شفتوني كنت وجدت من كل حاجه، و en plus ما قدرتش هكا نطيب بربوشه ولا نطيب رشته ولا كش حاجه، مريضه البنات، الله غالب، عيانه ياماتي الاخرى، هاي تضيق فيا النفس، ضيق التنفس، الكرش كي تبدا تكبر الله يبارك ما تقدريش توقفي بزاف في هذيك الكوزينه. وهنايا كيما راكم تشوفوا تعشينا وكملنا، ومن بعد زدت وجدت لهم سنيوه فيها les fruits في السهره، وهذا ما كان. وغسلت معناتي وخلصت la journée تاعي. وانتم قولوا لي البنات كيفاش راكم تجوزوا la journée ديالكم مع السخانه هذه وكاع؟ كيما انا اليوم راني ندير لكم في المونتاج، والله العظيم صدقوني ما طفيت ال climatiseur، ما طفيتوش، ما طفاش ما طفاش ما طفاش. وانا يا البنات des fois هكا في السهرة ترشق لي هكا على les fruits، نحس هكا فمي كامل صامت، نحب هكا ناكل البرقوق، العنب، ولا هكا نجيب سنيوة انا ووليداتي ونبردو قلبنا. وهذه هي وهذا هو. ومن هنا حبيباتي نكونوا قربنا لنهاية la vidéo. اذا راكم حابين هكا كاش نوع تاع فيديوهات ولا نشاركها معكم، اكيد خليو لي في التعليقات. اذا راكم حابين نشارك معكم جهاز العروسه، les pyjamas، cosmétiques، maquillage ولا، خليو لي تاني في التعليقات نشارك معكم، parce que كيما قلت لكم عاودت كاع جهازي. كملنا كلينا وكاع، ومن بعد ديك شعلت هادو ال astronome. تاع النجوم، وراني قاعدة نشوف في هذا المنظر الشباب كيما راكم تشوفوا يا البنات. تمنيتكم كون جيتوا معايا وراكم تتفرجوا معايا هكا، شحال حاله راحة نفسية، surtout اذا زدتي درتي هكا موسيقى هادئة وبقيتي هكا تشوفي في هذا ال plafond الشباب، ويتبدلوا هادو النجوم و les couleurs ويمتدوا حتى لبرا ال couloir. هذا كانت جابته لي ماما من الماريكان، والله من هذا المنبر نقول لك ماما يعطيك الصحة، ولا كنتي تشوفي في la vidéo تاعي اجمل هديه هديتيها لي. شوفوا البنات شحال هايل، ويبدل لون، يولي rose، يولي bleu، rouge، mauve، orange، جو رومانسي بامتياز. والله غير صح راني عروسه جديدة البنات. يا اختي. مهم البنات تهلاو في روحتيكم وملاقات الخير ان شاء الله، ونتلاقاو في فيديوهات قادمة، ونقول لكم سلام والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bye bye العذرات تاوعي، نحبكم ونموت عليكم. سلام.